النائبه الاقليمية للنقابه الوطنية للصحة العموميه، عضو الفيدرالية الديمقراطية للشغل. فنحن اليوم في بصدد القيام بوقفه احتجاجية انذاريه نتيجة لواحد العدد من المطالب. فإذا كنتو في السياق ديال الوقفه، فكما تعلمون جميعا، حنا حاليا في واحد الاصلاح هيكلي شامل لمنظومه الصحه، وهذا الشيء داخل في ورش الحماية الاجتماعية اللي كيسهر عليه جلاله الملك، واللي من les piliers ديالو هو تعميم التغطية الصحية الاجبارية لجميع المواطنين. وباش يكون عندنا هذا الاصلاح هذا كامل، يعني كانوا اربعة ديال les piliers ديال الاصلاح، اللي منهم اولا الحكامه الادارية والماليه، التثمين ديال الموارد البشريه، اعاده تاهيل العرض الصحي والرقمنه. فمع الاسف، هاد الاربعة les piliers ولا هاد اربعة الركائز ديال الاصلاح، مع الاسف هنا ما كنشوفوا منهم حتى حاجة في هذا المستشفى الاقليمي السلامه. الا بغينا نهضروا على l'angle الاول ديال